سلام. دريد لحام فخور بدعمه لبشار الأسد. طبعا هذا التصريح قديم كلكم سمعتوه وشفتوه، بس الجديد انه دريد لحام من عدة ايام قام بتصريح جديد، قال انه معاشه التقاعدي 190 ألف ليرة وحق تنكة الزيت مليون ليرة. شلون الناس عم تعيش؟ ورجع بتعليق أجداد أو تصريح أجداد عم يقول انه اي فنان معارض منشاق بيقدر يرجع على البلد وهو بيرافقه من الحدود، يا بيرجعوا على البيت يا بيرجعوا على السجن. طيب يا أستاذ، طيب أنت بما أنك فخور بدعمك لبشار الأسد، فإنه هو المسؤول عن موضوع المعاشات وعن موضوع الزيت والمليون ليرة، وكمان هو المسؤول الأول والأوحد عن الاعتقالات اللي بتصير للفنانين اللي بيرجعوا لحتى أنت تحميهم. هذا من جانب. طيب من جانب تاني، يعني حضرتك عم تقتدي بالاستاذ علي الديك؟ معقولة؟ يعني صرت انت بدك تفوت الفنانين على سوريا؟ والله يعني كبيرة عليك، كبيرة بحقك هي. بعدين يا استاذ غوار، عفوا يا استاذ دريد، يعني شو بدك بهالمعمعة؟ بلاها خيو، بحاجة بلا تصريحات، خليك قاعد عم تشتغل وامورك ماشية. يعني لا شو عم تصرح؟ ما هي التصريحات بتضر الرئيس اللي انت فخور بدعمه. لا شو؟ سلام.